بسم الله الفتاح العليم والصلاة على رسولنا الكريم. السلام عليكم البنات، وش راكم، وش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. Bon، جيتكم فيديو جديدة اليوم. على بالي بلي 2 jours ما حطيتش ولا 3 jours هكاك. ما هذا وين قلت نبدا ندير تحضيرات، قلت نلم الفيديو كامل وندير فيديو يكون كبير خير ما ندير لكم تاع 5 minutes هكا، 10 minutes، 5 minutes، 10 minutes، 10 minutes يكون تاع recette هكا، وصفه هكا تكون خفيفه. Bon، هذه نهار السبت كنت خرجت انا وبنتي، قلت زعما قبل رمضان، قلت كش ما نروح نكسيها نقش العيد. كنت راح نكسيها نهار السبت وخرجت la rue H. انا قلت حنخرج من، بصح خرجت la rue H، finalement خرجت كامل القش زي بعضاه وتهز déjà كامل. قلت غير انا اللي فقت القش العيد قبل رمضان، ما لقيت القش déjà طارو بيه والغشي في الحانوت. ما بسي ما خيرت لها هكا حوايج، يعني لقيت les pantalons هذو السنة، normalement خرجوا العام اللي فات. انا بنتي شريت لها déjà قبل des pantalons مع des pulls هكا جايين صوف ومع des gilets هكا بال fourrure ب les couleurs، في ال grenat، في الروج، في ال noir، في ال blanc، وهذم complet زعما هكا بمليون. انا ما عجبونيش صراحه، ما عجبونيش. العام اللي فات كان شوية prix تاع طايح، السنة زادوا طلعوا فيهم. قلت نبدا ساع بنتي ومن بعد بني نخليه السمانه الاولى تاع رمضان. البلاصة هذه اللي ما يعرفوهاش، هم كي بنات ولاية باتنا ما يعرفوها، واللي ما يعرفوهاش هذه بلاصة في جهة المتحف. Bon، هذا ما قش بنتي. شرات ال UGG هم سنة tendance، خيرت في ال blanc cassé، beige هكا، في ال clair، وهذيك كيف يقولوا لها كارديغون ولا كيف يقولوا لهم، des robes هكا جايين كشغل يجيو على la taille وجاية طويلة طول. وهذا ال veste اللي جاية منمر، السنة راهم tendance بزاف. ال veste سلكتها 600، 600 ألف، ولا ال UGG سلكتو ب200، ولا la robe هذيك القندوره هذيك سلكتها ب200 بانتلي. هذا نهار اخر، هذا النهار اللي موراه. بعد ما نضت جوية 5 صليت، درت الفطور، فطرت الدار، والوجهة كانت directe للفريجيدار، الغسلة الأخيرة قبل رمضان. وقلت نلم كامل الماعن اللي شريتها من المرة هذيك. درت part 1 و part 2 وهذا part 3. والله هاد الماعن غير سقامولي تقريبا 5 ملايين. كنت نحسب غير درت total général، قلت ولا غير نعاود نحسب نشوف شحال جاوني تقريبا 5. غير الحوايج الخفاف برك جاوني ب5. Bon، هاد البرمة هذه اللي تاع القزاز مع الاول ولا غير كنت خايفتها و finalement طيبت فيها اخي، طيبت فيها طاجين الحلو. وهذوك البرم اللي هي l'orange هذوك سقاموا لي 600. تاع الزجاج هذه شريتها بال 250، وهذوك زوج برم مع بعضهم 600. وهذم كانوا من مشترياتي، هذم troisième. شريت هذا الصحن اللي جاي في ال doré، شريته ب130، وهذا الزوج صحونة ثاني بال doré، شريت واحد ب45 لا ب50، والله شفيت. قلت نديرهم هذم ديما نديرهم يمشيو مع هذا الصحن تاع الشخشوخة وتاع les plats هذو traditionnels. الصحن هذا تاع الشخشوخة اللي جاي في الحديد هذاك شريته 180، 185. هو في الكبير طول، كان صغير وكان، انا سلكته ب185. وعجبني في هذا ال service، جبت منه trois bols وجبت الكروز منه، جبت ثاني، جبت منه trois، normalement هيه جبت ثلاثة تاع les bols وثلاثة من صحون هاك شو مخلطين. وهذا ثاني bol هذا ب10,000، والصحون الكحل ب20. وهاد البلارات هذو تاع اللي جايين بالمغرف trois pièces سلكتهم 160، هيه 160. وهذا تاع les verrines هذم 35، 35 35 لثلاثة هيه. وهذا هو ال service table تاع السنة، هذا سلكتو 500. فيه 6 تاع les bols و6 تاع les creuses و6 تاع ال plat تاع الكاطو الصغار، ال plat الصغير وال6 تاع ال plat الكبير. وهذا بريق سلكته ب100 mille تاع التاي. انا déjà كان عندي واحد وما خدمتش به كامل. كي حنغسل الماعن وندير nettoyage تاع رمضان، جبدته لقيتو déjà طار له هذاك منين نسربيو يا déjà. هذو نيلون تاع قلت نشريه من العيد. وشوفوا لي هاد الكايات الصغيرة، هاد البريق enfin سميولي هذيك في يقولها cafetière. هذه سلكتها ب160، وهذه تاع الخبز ال corbeille هذه 50، وال fouet والاخر هذو نديروا لهم بيناتهم برك، بين ال fouet والاخر هذو 100. وهذا الصحن ثاني شريته المرة هذه troisième par trois. شريت هذا اللي جاي في الطويل، وشريت ال cœur وال moule الاسطوري bien sûr. هذو هما مشترياتي للسنة لشهر رمضان 2026. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، ان شاء الله نفوتوه ليش الواحد بالطاعات ونختموا فيه القرآن ونصلي ونقوموا الليل ان شاء الله يا ربي. كيما رانا نوجدوا ان شاء الله للماكلة ونوجدوا ان شاء الله نفوسنا بالطاعات. وكنت déjà درت تغيير في الكوزينة كنت حابة نبدل كوزينتي وما صلحتليش المرة هذه. مالا قلت حندير تغيير خفيف. شريت ال papier adhésif هذا يدير 120، فيه 10. ال papier هذا يدار 120، فيه 10 مترات هكاكو، يعني ما كفانيش، انا قلت لك نزيد. وهنا نبداو تحضيرات رمضانيه. هنايا قلت ندير، عندي طوماط طايبه، كانت عندي طوماط لهنا طايبه شوية، واحد 4 كيلو ولا 5، قلت ندير بها نص sauce tomate، ولا المليحه فيها من نديرها حميص. هنايا كان هنا واحد 3 كيلو ولا شحال. حكمت قصيتها كيما هكا، درت فيها الملح السكر، هام les épices درتهم، درت ورقة رند، درت الفلفل هذا العكري، اللي يحب الحار يدير فيها زوج، ولا يدير حتى فيها حتى ذاك الفلفل الاحمر الصغير البرعبيد هذاك. وهنا درت الكزبر. والبنات ما ديروش الزيت، الزيت هي اللي تخليها ترجع orange وما تجيش مليحة هكا في la couleur. وما تنساوش الثوم. انا المرة هذه هو يعني في رمضان كامل نشتي نخدم بودر ثوم، ما نشتيش نخدم بالثوم هذيك تجيني هايلة في الاخر. ومن بعدها نحطوها في الكوكوط، نديروا لها واحد نص كاس تاع ماء ونقفلوا عليها واحد 5 minutes، نعاودو نحلو ونخليوها حتى تبرد باه نديرو لها بال bras mixeur ونبارطاجيوها في les sachets ولا اي حاجة. وهنا بديت درت الحميص، يا اخي قلبت الشبكة هذيك ما لقيتهاش، مالا قلت مالا ما كان لا نتعطل، حطيت ديك الطوماط الفلفل، درت quantité لاباس بها. احنا اصلا عائلة صغيرة، واحد انا والزوج وطفله، اسمها طفله ما تاكلش الحميص بزاف، ما كثرتش بزاف، ça va يعني ما قادرش تكملنا حتى ال15 jours، وقادر حتى تكملنا للشهر. ماناش من محبي à jour نحطو في الطابله. هنايا بعد ما قصيتو صاي شويتو حطيتو في ال sachet، قشرتو، ما نغسلوش، وانا des fois نخلي فيه الزريعه تاع الفلفل باه يجي شوية حار، والفلفل ماهوش حار بزاف. حطيت فيه شوية ملح وشوية ثوم بودر كيما راكم تشوفوا فيه دوكا هكا، وما طيبوهش هكا، ما تزيدوا فيه والو، حتى الزيت ما تحطولوش. حطوه في les boîtes، بارطاجيوه. نهار كي تحبوا طيبوا تجبدوا la boîte ساعدك، كي تعودوا تحطوه في المقله فاه تسخنوه، تزيدوا له شوية زيت وتزيدوا شوية ملح. كاين اللي يزيد له زيتون خضر coupé، وكاين اللي يحط له الخل ثاني، كل واحد. كاين اللي ما يطيبوش بكل، كان يزيد يقصو كيما يزيد يفتتو اكثر، كل واحد كيفاه. انا هكا نزيد كي نزيد نجبدو نعاود نحطو على النار ونزيد له شوية زيت. تحبي زيتون خضر زيدي زيتون خضر. وكانوا هذو هما التحضيرات اللي درتهم. هذا الحميص تاعنا ما جاش حار، مش حاجة، بصح واحد الريحة، ريحه الثوم. وهاي لكم sauce tomate كي بردت، ماهيش بردت بردت 100%. هاي la couleur تاعها، كنت تشوفوا فيها حمراء، وكان درنا فيها الزيت راهي تولي orange. شوفوا هاي هاوليكم القوام هكا، زدنا لها نص كاس تاع ماء. تسمى هذا هاي لكم sauce tomate بارطاجيتها لهنا في هاد les boîtes، وزدت لكل باطه درت لها ورقة رند باه تتنسم. هذو هما درت قداه، درت 6 7 7، نستعملوهم في البيتزا. وهنا déjà كنت طيبت الحمص وبارطاجيتو في les sachets تاع ال congélation، sauce tomate. ولو هنا نجيو لل vinaigrette، la sauce تاع السلطة، اكثر حاجة تدي الوقت والتعب وديما نساوها. هاي لكم الوصفة، درت زوج مغارف موطارد، درت مغرف ملح، الملح ومن بعدك من الذوق، كاين ناس تحب المالح، كاين ناس تحب العادي، اسمه يكون مسوس، ومغرف سكر، ومغرف ولا زوج مغارف ثوم، ولا حتى زوج ونص، 3 ثوم، la sauce تحب الثوم، ونديرو نص كاس تاع الخل، ونزيدو لها كيف كيف نص كاس تاع الزيت. يعني يبانت لي ما حطيتش الزيت انا الا هنايا ما صورتهاش. وما نساوش مغرف السكر باه تعدل، ونطلعوها بال bras mixeur. دوك تشوفوا القوام كيفاه يجي، شغل ثقال. راني نطلع فيها بال bras mixeur، والقوام دوك يبدا يبان لكم من الاخر. هنايا هاوليكم القوام، دوك تشوفوه كيف يجي ثقيل. هايلة ولا غير هايلة. دوكا تحبوا تزيدوا لها المعدنوس، كل واحد واش يحب يزيد لها، كاين الناس تكثر لها الثوم بزاف. انا راني جيت نعت لكم سيحتو. هاوليكم القوام تاعها ولا غير هايل. تصلح مع ال macédoine. الناس اللي تحب الحامض تزيد شوية خل. درت قرعه كبيرة كيما هذه تاع la mayonnaise، هذه ايليو، هذه ما شحال فيها ولا من نص ايطره ولا هكا باش ما نخصش طول la sauce. ونجيو لهنا la mayonnaise راهي طالعه في السما، تشريها قرعه ما ديرلكش حتى نهارين، surtout الناس اللي دير ال macédoine ديما، الناس اللي دير بيتزا، الناس بوني. طلعت درت بيضة، رشه ملح، ومغرف مغرف ثوم، ومغرف مغرف خل، مغرف خل، ومغرف موطارد، ورشه فلفل الكحل. الملح ما نعرف قلتو ولا ما قلتوش. نطلعو بكاس زيت. وشي هو تحبوا المايونيز تاعكم تنجح لكم كي تحطوا ال bras mixeur، تحطوها juste فوق صفار البيض وما تحركوش ال bras، تقعدوا بقاو لاضين على ال bras حتى تحسوها باللي راهي بدات تطلع، وراكم تشوفوا فيها déjà. انا هنا ولا غير خانتني، ما عمباليش كيف حركت ال bras mixeur، اي جاتني شوية طايحة. خي درت المرة اللي فاتت مايونيز جات طربق، يعني حتى هذه هايلة، القوام تاعها شوية جاري برك، ما كنتش باغية ندير الزيت ولا نزيد حاجة واحدة اخرى. هاي ليكم باش تشوفوا، راهو فيديو عفوي راني صورته لكم، ها باش ما تقولوش بلي راكش ما زادت ولا وش هو. ال bras mixeur عندها طريقه، المقادير هما كيباينين، بصح الطريقة تاع ال bras mixeur لازم تعرفي كيف تحكمي juste فوق هاو القوام تاعها هايل. وهنا déjà كنت طيبت الروز تاع ال macédoine. نحكم الماء، نخلي الماء يغلي، نحط فيه ملح وزيت، ونحط الروز نتاعي. نجيب انايا تاع نحب تاع الميزان، ما نحبش داك نفورو تاع ال paquet. ال macédoine تحب الروز يكون كيف نقولوا حنا معجن شوي، ما يكونش على حبه، يعني انا هكاك ويجيني على حبه. كي يغلي نقولوا بلي طاب نص طياب، نعاود نحيه ونعاود نشلو في الماء البارد، نحيولو داك التعجان هذاك، نحيو التعجان، ومن بعد نعاودو نردوه يفور حتى يطيب. نجيو لهنايا la crème fraîche راهي طلعت سنة كارثة. المقادير: درت كاس حليب وكاس زيت، ودوك تشوفوها كيفاه تطلع، وديروا الملح، ما تنساوش الملح، ومغرف ثاني خل. السنة الفيديو تاع اليوم برعاية الحليب والزيت. هاي لكم تشوفوا كيفاه تطلع. تقعدوا تطلعوا لواحد 5 minutes، 5 minutes حتى تشوفوها بلي بدات تثقل، ولا ما ثقلت لكمش تزيدوا لها نص كاس زيت ولا حتى ربع كاس زيت normal حتى تشوفوها بدات. هاي لكم انا هنايا في la partie الاولى ما اني حتى نزلت لها نص كاس زيت باه طلعت لي كيما هاك. كي درت غير كاس ما كفاتنيش. درنا كاس حليب وكاس زيت ورشه ملح ومغرف خل، وزدت لها النص هذاك، ما ننساوش مع ال deuxième. وهذوك تشوفوها كيف نلوحها في القرعة بعد ما كنت غسلتها، و تحتفظوا بها حتى الاسبوع في الفريجيدير، هذه ما تحتفظش في ال congélateur. هاي دارت لي تقريبا اطرا، تحتاجوها في les gratins، تحتاجوها في بزاف حوايج، مع الكفتة، مع les sauces blanches، بزاف حوايج. شوفوا القوام تاعها كيف جاي ثقيل ويهبل، والله تشبه لتاع برا. تحكموا برك في الملح. هاي كي تقريبا جات اطرا غير ربع. وهاي لكم، هاو لكم التغيير تاع الكوزينة تاعي. ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله تستفادوا. اللي ما عندهاش باه تبدل كوزينتها تشري deux rouleaux تاع ال papier adhésif ويدير 120 فيه 10 مترات. ولا هنايا كنا اليوم كان جاب لي راجلي الدجاج، قلت نزيد نشوطو ثاني، وجاب لي زوج صدور ولا 3 والله لا شفيت. النص رحيتو والنص حطيتو هكا، النص حطيتو هكا بارطاجيتو هكا، وذم des cuisses شوطتهم وغسلتهم بالماء والملح، نظفتهم bien. وهاوليكم ال congélateur تاعي، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسونيش ب j'aime واشتراك، ومازالني في تحضيرات ان شاء الله، وفي امان الله.